1 2 3 اكشن. 1 2 3 اكشن. بدي نتفك. خلص رمضان، بكره العيد او بعد بكره العيد، اي فيديو بقى خلص بننزل مرة تانية. بس الفيديو ما خصه برمضان، الفيديو خصه بانه صرنا مليون، وانتي وعدتي، واللي بيوعد بيوفي بوعده. انا وعدت؟ انا ما وعدت، انا قلت انه بدي نزل فيديو، بدي نزل فيديو على المليون برمضان، بس ما قلت وعد ابدا. انا ما قلت وعد. بس انتي كلمتك كلمة. كلمتي كلمة. كنت كل يوم عم قص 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 منه، قام طار كله. طيب خلص، قرار نهائي، رح نزل فيديو قصير، مش قصير يعني قصير طويل بس قصير، رح احط فيه لقطات من يومنا، شوية خناقات من يلي صارت خصوصا مع سفانا وانت وياها. ححط فيه كيف حضرنا الاكل، شو اكلنا، شو تحلينا، وين رحنا بعد الافطار، وين رحنا بعد، تذكروا شو عملنا يومتها، وشوي من السحور، وشو عملنا قصة اشياء كتير مهمة. طيب ليه ما بننزل فيديو هالعيد بدل رمضان؟ عيد الاضحى ولا عيد الفطر؟ هون أول لحظة صرنا مليون بعد انتظار 3 سنين، بعد حرب اليوتيوب علينا. ماما التليفون مكسور. عادي، أول مرة حيشوفوا حدا عنده أطفال وتليفونه مكسور. نقوم نتخت نجي على الكنباية. ما شاء الله ما شاء الله، امتى ناوية تقومي؟ صوفيا لا لا سفانة اتركيها. صوفيا حاعطيكي 5 دقايق. ايه صوفي شكل عيونك. فرجيني شو حاطة، فرجيني. نو فرجيني. طيب خلاص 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 لك ليه طلعتيهم؟ ليه طلعتهم؟ ايه désolée ماما. شوفي سؤال بقى. سؤال بقى. اسمع. شوفي سفانة ليه عم تبكي؟ مين زعلك؟ ايه؟ مين؟ لأني عبطل الليمار وانت لا. وهون صوفيا الشطورة عم تحفظ قرآن. نحن تقريبا يوميا أو لا شبه يوميا، لأنه بنقطش بنحفظ جزئية من القرآن. هلا على حسب إذا عنا مدرسة عطلة، يعني سطرين 3 4 حسب اللي بنقدر عليه، بس أهم شيء إنكم ما تقطشوا. وهلا صوفيا عندها جزئية كم سطر؟ قد إيه أعطيتك أنا؟ 5؟ خليني أبدأ. طيب خلصي وخليني سمعك. قد إيه بقي لك بتحسي وقت؟ شوي. طيب يا أنا هلا عم سمع أول شيء. سفانة شو عم تعملي؟ طيب يلا يلا ناطرتك أنا، روح شوف ليمار. بس رح أقول لك كم عدد النسوة. شيلي إيدك شوي، نغطي الشعرات، وأهم شي شو نغطي؟ هيدا من الوجه ولا من الرقبة؟ قربي قربي وين رايحة؟ هيدا من الوجه ولا من الرقبة؟ يعني بدنا نغطيه. هيدول التياب صالة جداد، كنا عم نجربهم أول مرة. ليه منك جبتي لي أنا؟ واضح ماما ليكم مجعلكين. وليش ما كويتيون؟ ناطرة أختي الكبيرة. هيك هيك، ما في هيك، ما في هيك، هيك. okay هيك. يلا هلا هن حلوين بعد الكوي، بس أنا ما حبيت فكرة الشيل للأطفال لأنه بيلبك، فرجعنا على القديم. طب اعطيه فرصة ماما، عجبني. حتى يوم المليون بدنا ندرس يا ماما، ما فينا ندرس بكرة عطلة. والله هي كلها نص ساعة ماما، شو أنا عم درسك 5 ساعات؟ بتعرفي امبارحة كانوا كل رفقاتي غايبين. كيف يعني كل رفقاتك؟ كلهم غايبين؟ إيه إلا أنا وريم. أنت وريم بس؟ ريم بنتها للمعلمة؟ إيه. بس؟ بتمزحي؟ لا. كلهم غايبين؟ شو عم تحكي؟ ليه ما حدا قال لي على ال group؟ صوفيا ليلو صاروا على الطريق، يلا قومي. ايه ايه ايه، عم تعملي مساج للطاولة؟ عجلة رح يوصل الأكل. طب مدي وأنا بسحبها. لا طاولة. لا ترعد. صوفي ليمون. يلا زبطوه انبهروا، يلا ماما. اوه ما شاء الله. يلا حطي كفي. أول مرة ممكن أول هالقد. مامي كمان ثلج، ثلج كمان. خلص السقف رح ينهار. يلا صوفيا. وهيدا أول طبق لقريدس. يلا. وهون سلطة الشمندر مع الجرجير. وهون السمبوسة. بعد القنينة على الطرف. ماما ليش كبيون؟ صوص يا ماما صوص. وهون كرات الدجاج وسلطة الباذنجان بالطحينة كتير كتير طيبة. وكبيبات حائل كانوا كتير طيبين. وهيدي شو يا سفانا؟ مقلوبة. هيدي المقلوبة اللي دارسة برا ومحشية كباب. وهلأ صار وقت الحلا. أول حلا كتير طيب، طبقة من كيك الفستق فوقه قشطة وكريمة الفستق وبقلاوة كتير طيبة. دي منا ماما. خلصت بح. وتاني حلا كان بسبوسة بالشوكولا فوقها قشطة ومغطاية بعش البلبل كتير طيبة. يعني تخيلوا انه ليمار حبتها. شو قصدك؟ خلص خلص نحن ناكل طابة. والسؤال المهم هون انه ليش جايبين كل هالاكل؟ المسافانة. يلي بيسمعك بفكرك اكلت كتير كتير. يعني اكيد ما جايبينه حتى نكبه، بس مثل ما نحن بنحب ناكل شي طيب بنحب غيرنا كمان ياكل معنا هيدا الشي الطيب. فكنا مجهزين حالنا وجايبين علب حتى نوزع. اول شي من باب حفظ النعمة، واوعى ترموا الاكل المنيح شو ما كان السبب. ممنوع كبوا اكل، وما تتركوا الاكل المنيح بالبراد حتى يخرب وتكبوه. مزبوط، هيدي فكرة مهمة كتير ركزولي عليها. يعني ما منحط صحن الاكل بالبراد على امل انه ناكله بعدين وبيخرب ومنكبه. سمعتي ليمار؟ سمعتي صوفيا؟ سمعتي مال صوفيا؟ يلا قولوا لي ليش كنا عم نكتب على العلب شو نوع الاكل يلي بقلبه؟ لانه كان رمضان حتى يعرفوا شو بقلبها، مش يفتحها على السحور. بقوسة قطعة حلو. وركبنا السيارة ورحنا نوزعهم على عمال. كان يوما جميلا. وغير مبدأ حفظ النعمة في مبدأ تاني هو عمل الخير. ولحظة، نحن هون بالفيديو ما عم فرجيكن تشوفونا نحن وعم نعمل خير، بالعكس عمل الخير لازم يكون بالسر، بس الفكرة انه نشجعكن تعملوا مثلنا. واليوم أنت تعطي وغدا أنت تأخذ، وما أعطيته في الدنيا تجده في الآخرة. ليش استحيتي ورجعتي فوتيون؟ ما استحيت، بس ما كان عم بيشوفني. سفانة صبرت كتير، كان بدها توزعهم كلهم، بس شفقت علينا خلتنا نوزع كم علبة. تقبش قلبي شو حنونة كتير. فيني أخذ، فيني أخذ. شو بدك؟ جيبي. يلا حزري نتوحم، شو بدك؟ اختار. اختار شو؟ يلا اختاري شو بدك؟ قولي بالزلة. سفانة هلا انت عم تتسحري، يعني انت بدك تصومي؟ صوفيا هسه شوي بتخفى. يلا خلصي فوتي فرشي اسنانك. سفانة. ماما ماما لا كيف. شيء. يلا كلي البيض يلا، ما بدك تتسحري انت؟ طعميني.